إليكم طريقة إدخال شفرة البيس كود بيس للأجهزة جميع الأجهزة التي تعمل بنظام سبارك. كما تتشوفوا راني القناة ديال الفيد راهي BT0001. دخلتها واخا لقيت فيها الإشارة ضعيفة، نشوفوا واش تخدم ولا لا. ندخلوا للموني الإشارة. هذا الجهاز يمكن لك تدخل فيه الشفرة بثلاث طرق. كاين طريقة عن إدخال الشفرة في بلاغين MK. هذه حتى هي يمكن لك تدخلو حتى هو تيفتح لنا الشفرات البيس، او عن طريق الانكام لي زيمو انكام والاوسكام هادو. ولكن غادي نوريكم اليوم اسهل طريقه فتح الشفره عن طريق الميموار ديال الجهاز. اول حاجه نديزاكتيفيو لي زيمو الويكار الانكام بلاغين امكا الاوسكام كلهم خصو يكونوا غير مفعلين. يكون كما تشوفوا عندي في الشاشه هي يكونوا بالاحمر ماشي بالخضر، يعني متوقفين نوقفوهم. من بعد نخرجوا نمشيو للموني، نضغطوا على الموني نكتبوا 4 9 تيخرجنا الطابلو. كما تشوفوا هنا كاين يمكن لك تدخل بزاف الشفرات هكا، ولكن حنا نخدموها بالان. حنا في الفيلم نخدموها هنا تعزلوا حدا فيهم. هنا غادي تمشي هنا لسيليكت سيرفيس، غادي نضغطوا عليها اوكي. غادي نختاروا القناه اللي بغينا. هي هذه BT001 نعطوها. تطلع لنا الفريكونس ديالها هنايا. من بعد تنجيو هنا ندخلوا الشفره ديالها. كما تشوفوا باش تدخل الشفره عندك الارقام وحروف. الارقام تنديروهم من التليكوم، من الارقام ديال التليكوموند، والحروف تناخذوهم من ديك راهي الزر الاحمر سي، الزر الاخضر دي، الزر الاصفر او، الزر الازرق اف. هاد الشفره اللي عندنا ديال اليوم فيها الارقام. شوفوا اليوم فيها الارقام، تكون القضيه سهله. نبدا 1 4 2 5 2 8 6 1 11 70. نقصت على شي حاجه فين 06 ما درتهاش 06 11 70 8 7 هي هذه. من بعد باش نكملو هكا باش تصوفغاردي تبركي على اكزيت هو تيكتب لنا سوفغاردي. نشوف واش خدامه دابا. عندي الاشاره ضعيفه، ما عرفتش تبان ولا لا. اشاره ضعيفه عندي. هي خدامه ولكن الاشاره ضعيفه. هي نحاول معاها نشوف واش ندور الموتور نشوف واش الله. السنه ديال هاد الفيد اليوم تطلع ضعيف بزاف. المهم الطريقه هي هادي، راه سهله كما تشوفوا. اللي عنده القناه بخير راه خدامين. الى اللقاء الى جهاز اخر.